بسم الله الرحمن الرحيم. السادة والسيدات الأفاضل متابعي قناتي كل جديد حول العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت نشرت فيديو من كام يوم على قناتي عن القطط اليتيمة اللي لقيتها قدام باب المسجد من أحد الأشخاص، رماهم قدام المسجد وأخدتهم ونظفتهم يعني زي ما كان في الفيديو كده، وشرحت لحضراتكم ازاي يعني ممكن نهتم بالحيوانات دي لأنها حيوانات ضعيفة يعني. الفيديو ده بعرف الناس ان لو مثلا حد لقى قطط زي كده يعني يهتم بيها ازاي او يعمل ازاي. انا حاولت بشتى الطرق يعني ان انا احاول ااكلهم. الفيديو ده بقول للناس ازاي ممكن تاكل القطط دي اللي هي صغيره، لان مفيش ليها ام ومش بتعرف تاكل، حتى مش بتعرف ترضع اللبن لوحدها. بقيت اديهم اللبن الاول بسرنجه، لقيت ان السرنجة هتجرح بقهم من الحركة يعني، لان هم بيتحركوا زي ما حضراتكم شايفين كده. فجبت لهم زي دي كده حاجة بتاعت قطرة، عبوة قطرة كده. حاولت ان انا الاقي لهم اي حاجة اللي هي مثلا تكون ليها سن كده مدبب، يقدروا يشربوا بيه او يرضعوا بيه زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا مش بعرف طبعا الكمية اللي هم بيحتاجوها، بس بحاول بقدر الامكان ان انا ما اضغطش عليهم بزيادة شوية. ولو زاد اللبن او وقع على جسمهم بمسحه باي قطعة قماش كده يعني، لان هي القطة نفسها بتتحرك غصب عني، فمش بعرف امسكها كويس لانها صغيرة جدا زي ما حضراتكم شايفين. بحاول امسكها من الجزء اللي هو عند رقبتها كده. ده افضل مكان ممكن القطة تتمسك منه بكل سهولة ويبقى فيه تحكم كامل فيها يعني. اي زيادة من اللبن بتنزل على جسمها بمسحها زي ما حضراتكم شايفين، وبالراحة جدا بحاول اديها العبوة اللي هي بتاعة القطرة دي. وانا طبعا بعبيها لبن عن طريق السرنجة يعني، بملاها بالسرنجة وبحاول ان انا اديها بالراحة جدا، لان طبعا هم اجسامهم حساسة جدا وصغيرين جدا. انا حجزت عليهم بالكرتون كده زي ما حضراتكم شايفين تحت كده، على اساس بس ما يخرجوش بره ويعني يجوا تحت اي حاجة او كده ما يحصل لهم مشكلة. حطيت لهم سجادة صغيرة كده وبيتحركوا عليها. طبعا سبت الأولانية دي وبعمل تبادل في الأكل بينهم، على أساس إن ما يبقاش الكمية مرة واحدة تتعب بطنهم يعني أو معدتهم أو كده. كل واحدة بديها شوية على ما ترتاح يعني ثواني كده، على ما التانية تاخد جزء من اللبن يعني أو كده ترتاح شوية، فبدي للتانية. وبرضو الزيادة اللي بتزيد لأن هم بيتحركوا من إيدي فما بقدرش يكون في تحكم كامل، بالتالي بمسحه كده زي ما حضراتكم شايفين. طبعا مع الرضاعة ليهم بحاول إن أنا أضغط بدرجة بسيطة جدا على العبوة دي، علشان إن اللبن ينزل لهم بسهولة، وهم أصلا بيمتصوا اللبن يعني بالوضع ده افضل كتير جدا جدا من وضع السرنجة زي ما كنت بديهم الاول. طبعا كل واحدة بتاخد جزء كده ترضع وتبقى مرتاحة. شوفوا بقى حضراتكم بعد ما كلوا بيلعبوا بقى مع بعض شوية كده أو بيتحركوا كده يعني. يمكن الفيديو ده عن الفيديو السابق من يومين أو تقريبا يومين أو حاجة. كبروا شوية وما شاء الله يعني بقوا شكلهم أفضل وتحسن وضعهم الصحي يمكن أكتر. هحاول أسرع الفيديو شوية عشان ما يطولش المدة يعني للناس. بس بوري حضراتكم إن هم إزاي لما الناس بتهتم بيهم أو كده ممكن ربنا يكرم يعني ويعيشوا ويبقوا كويسين. انا ما كنتش متوقع بصراحة في الاول خالص ان القطط دي هتقدر تعيش او ان انا هقدر اساعدها يعني ان هي تقاوم شوية، لان طبعا مفيش ام ومفيش اكل. هما بقى يا عيني بيلعبوا مع بعض كده، ودايما وقت النوم يبقوا حاضنين بعضهم بشكل غريب يعني.
آه، بحس فيهم باليتم فعلا، كأنهم مثلا زي البني آدمين اللي هم الأطفال اليتامى بدون أم. ودي حاجة بتحزن جدا يعني. بصوا حضراتكم كده هتلاقوهم بيدوروا على بعض في أي وقت كده، وبيروحوا لبعضهم. حتى لو بعدوا شوية عن بعض في لحظات زي كده بيرجعوا جري لبعض على طول، يقربوا لبعضهم، بيحسوا بالأمان قوي إن هم يكونوا قريبين من بعض ولامسين بعض بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هما بيحاولوا يخرجوا من أي مكان، يعني هو بقوا دلوقتي بيمشوا بسهولة شوية وبيتحركوا بسهولة. زي ما حضراتكم شايفين كده شكلهم كيوت خالص وسبحان الله يعني. والله حاجة كويسة جدا، وبتخلي نفسية الإنسان كويسة ومرتاحة، إن يعني الواحد بيحاول يساعد على الأقل حيوانات ضعيفة بالشكل ده. بقوا يتحركوا كويس جدا، حتى رجليهم كانت ضعيفة خالص في الفيديو اللي فات. الوقت مع الكام يوم اللي هم بدأوا ياكلوا فيهم وكده بقوا يتحركوا أفضل كتير. البيضة دي طبعا بتتحرك أسهل، وهي جسمها أقوى شوية من الصفرة الصغيرة دي. بس هم طبعا هم في سن واحد يعني زي بعض بالظبط، بس دي بتاكل أكتر شوية سبحان الله. والصغيرة دي يعني شقية جدا جدا، وبتعافر بصعوبة جدا في وقت الأكل. طبعا هم ضوافرهم كبيرة بشكل برضو غريب، وبيخربشوا جدا، بس بحاول يعني بقدر الإمكان إني أتلاشى يعني ده، أو أمسكهم من إيديهم وقت ما بياكلوا أو كده. بصوا حضراتكم بيلعبوا مع بعض بشكل غريب سبحان الله يعني. بصراحة والله حاجة كده من عند الله سبحان الله يعني. بيحبوا جدا يكونوا قريبين من بعض. ووقت النوم هم طبعا معظم وقتهم نوم، بياكلوا وبيناموا بشكل كبير بوقت كبير جدا من الوقت يعني، او من وقتهم. لما يجوعوا طبعا مش بلاحق عليهم على صوتهم، يعني ان بيصحوني ساعات من النوم والله علشان ان هم ياكلوا او كده. وبيبقوا حاجة كده من عند الله سبحانه وتعالى يعني. الرحمة بتتوضع في قلوب الناس يعني للحيوانات اللي هي زي كده. فأتمنى من كل واحد يلاقي حاجة أو حيوانات زي دي يعني يعطف عليها أو يساعدها في الحياة. أرجو إن الفيديو يفيد الناس يا رب بأي حاجة، وإن شاء الله دايما نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.